يسعد لي أوقاتكم حبايبنا متابعي مطبخ أرابيز. وصفتنا اليوم ورق العنب، مثل ما بنقلها بالشام اليبرق. أكلة كتير طيبة ومحبوبة الكل. وقبل ما ننتقل للمكونات لا تنسوا تحطوا لنا لايك واشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم أي وصفة بننزلها. ولا تنسوا تشاركوا الفيديو بين الأصحاب وتابعونا على الفيسبوك وعلى الانستغرام. هلا بننتقل للمكونات. عنا 1.5 كيلو لحمة خروف بعضنا، معلقة كبيرة ملح، نعناع يابس، توم مهروس، ربع معلقة فلفل أسود، نص كاس عصير ليمون. للحشوة بنحتاج 3 أكواب رز قصير منقوع ومغسول نص ساعة، معلقة كبيرة ملح أصفر، كمون خشن، نص معلقة صغيرة فلفل أسود، معلقة ونص سمنة، 4 معالق زيت، نص كيلو لحمة مفرومة، نص كيلو ورق عنب مسلوق لمدة دقيقة. وهلأ بننتقل لتتبيلة الحشوة. نضيف الرز، لحمة، ملح والعصفر، كمون والفلفل، السمنة والزيت. نخلط كل المكونات مع بعض. هلا بننتقل لتتبيلة اللحم. نحط اللحم، نحط الملح والنعناع يابس والثوم والفلفل، ونحط الليمون، هلا بنتبلهم. هيك تبلناهم منيح. هلا بنحطهم بالطنجرة اللي حنطبخ فيها اليبرق. وهلا بنبلش لف اليبرق. ناخد اول ورقة نفردها منيح، نحط مقدار نص معلقة صغيرة حشوة، وزعها، نلفها لفة، نطوي الطرفين لجوا وبعدين بنكفي لفة. هلا رح نلف واحدة تانية كمان، نحط الحشوة، نلفها لفة واحدة، نطوي الطرفين لجوا وبعدين بنكفيها لف ونشدها. هلا حبايبي بعد ما خلصت الكمية كلها رح جيب الطنجرة وصفطهم بشكل مرتب. هلا رح احط راسين توم بالوسط، توم كتير طيب يعطي نكهة طيبة. هلا حبايبي رح تقلهم بصحون تتحمل الحرارة حتى ما تفتح على الطبخ. رح اضيف المي، مي سخنة،
هيك تمام. وهلأ لحطهم على الغاز على حرارة عالية، بس يبلشوا يغلوا لحطهم على نار هادية من ساعتين لساعتين ونص تقريبا حتى يستووا على مهلهم. هيك حبايبنا اليبرق صار جاهز. رح صفي المي تبعه، حطه بصحن التقديم وارجع لكم. شوفوا المنظر، منظر لحاله بيحكي، شي ناهي. اللحمة مستوية. رح افتح لكم واحدة مشان نشوف الرز شلون مستوي. وصفة طيبة وتشهي. حبايبي وهيك وصفتنا اليوم صارت جاهزة، جربوها حتحبوها على طريقتي، ولا تنسونا من اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يصلكن اي وصفة بنزلها، ولا تنسوا تشاركوا الفيديو بين الاصحاب حتى تعمل فائدة، وتابعونا على الفيسبوك وعلى الانستغرام، واذا في اي استفسارات اكتبولي بالتعليقات، ويعطيكم الف عافية وصحتين وهنا. سلام.